السلام عليكم مشاهدين الكرام، اصبحنا واصبح الملك لله. خوتي ان شاء الله في هذا الفيديو انتم كتشوفونا غادي ان شاء الله بهاد الحولي ان شاء الله لا سخر له، وحنا غاديين به غنديه السوق ان شاء الله الا سخر الله. نشوفوا الثمن ديالو، ها هو انتم كتشوفوا فيه، والسن ديالو. بالنسبة للسن ها هو راه ثني، شتيه ها هو ثني، راه مازال صغير. وكاين هاد الحولي الاخر ها هو غادي بيه انا ونسيبيه هو هذا، هانتوما كتشاهدوا فيه. الا سخر لا راه حنا غادي نديوه دابا. وكاين هذا حنا غنديوه نشوفوا الاثمنه ديالو ان شاء الله. ورد الخوتي هذا راه سمين تبارك الله ما شاء الله عليه. راه غنشوفوا الاثمنه اللي عطاونا، نقول للخوتي اللي سخر له. راه مازال عاد واقفين في الطريق، مازال واقفين في الطريق عادي. يلا غادي نمشيو نديو للسوق الا سخر له. هو هذا هانتوما كتشوفوا فيه خوتي. كاين هذا هانتوما الخوت، ها هو اذا مازال اخوتي احنا باقيين واقفين كنتسناو transport، مازال احنا كنتسناو. من بعد نعاود لخوتي كيما اثمنه اللي غيصور ان شاء الله. اذا دمتم بخير والى اللقاء.